عرس اكو بالقرقوش، هاي يومية عندنا عرس، يعني ناس تتزوج، هاي معزومين فوق 1000 شخص، 1000 1100، عرس مستمر كل شيء ماكو. بالرقص مال slow صار شعالات، هاي شعاله واحد بالسقف، سقف يشتعل، همو اقرا صار نار بالسقف، كله سقف يشتعل مرة واحد، لان كله سندويش بنر وفلين وهاي قماش كله يشتعل يوقع فوق العالم، ولا واحد ما يقدر يطلع. ايش قد عدد القريبين قرايبين؟ انا عندي فوق 20 نفر قرايب هناك، عندي صديقي وعائلة بالكامل مات، هو واطفاله وامه وزوجته كله، يعني عوائل مرت كله موت. ايش قد عدد عوائلته انت؟ اني اربع عائلة قرايبي كله قسم جريح وقسم ميت. ايش قد جريح ايش قد موت؟ جريح تقريبا بالمئات، مئات اكو جريح، يعني فوق 500 واحد جريح محروق كله، ميت فوق 200 اكو هسه داخل المستشفى وبالموصل وكله، يعني كارثة. ساعة ايش قد حدث؟ ساعة تقريبا بال10، 10:30. اي والله. هسه موصل قبط، هاي اربيل يجي، قرقوش قبط، كله كارثة انسانيه، يعني ابادة.